السلام عليكم. غادي نحاول في هاد لي فيديو هادو غادي نبدا واحد لا سيري ديال لي فيديو اللي غيكونوا كيهضروا غير على لي زوبسيون ديال ايديتابل بولي، نديفلوبيهم ونديطايو شاك اوبسيون ونشوفوا شنو المعنى ديالها ولا اش كتصلح. الوغ بوغ اكسبليكي غادي نحط واحد لوبجي كما كان في الحقيقه هنايا في البارامتر ديالو. ممكن اني نزيد هنايا، اختاريت مثلا هاد لو تيبوت هنايا، يمكن لي نختار اي اوبجي في الحقيقه بقى عليه هاد البرانسيب هذا. نحاولوا اننا نهضروا على الوغ بالنسبه لي سيغمونطاسيون هادو الا كنتو كتشونجيو فيهم ما كيبانوش لكم الى لي سيغمونطاسيون هنايا صافي دير بان لافيشاج خصنا نشونجيو هنايا ب F4. ها شونجي لافيشاج هنايا ب F4 كوصا باش يبانو ليا هاد لي سيغمونطاسيون. داكوغ انا غادي نسيليكسيوني واحد من هاد لي زوبجي هذا ونشوفوا كيفاش كندوزو هنا ايديتابل بولي. دابا الا شفت هنايا في لي بارامتر عندي لي بارامتر جيومتريك ديال شاك اوبجي، يمكن لي نسيليكسيونيهم كلهم، ندير بوطون دروا وندوز لكونفيرت تو ايديتابل بولي. وهنا غادي نلاحظ بان ولاو عندهم نفس لي زوبسيون واخا لي زوبجي مختلفين. هذا كيعني بان يمكن لينا ناخذ اوبجي واحد نشرحوا عليه لي زوبسيون، وداكشي اللي غادي نهضروا عليه على هذا لوبجي هذا راه كيمشي على لي زوبجي الاخرين كاملين. الوغ اول حاجه غادي ندير واحد البوطون دروا هنايا في لو فيد وغادي ندير كلوز اول باش نشوف بان هاد ليسباس دي بارامتر او هاد لا فينيتر ديال لي بارامتر اللي عندي هنايا فيها بليزيور منو. حنايا باش تجينا يعني لي زوبسيون ساهلين ونفهموهم فاسيلمون غادي نحاول في شاك فيديو نحاول انني ما نفوتش 5 دقائق نشرح فيهم لي زوبسيون ديال شاك منو. اذا هنا غادي نشوفوا بان هاد المنيو الاولاني سميتو سيليكسيون، وهاد لي زوبسيون اللي كاينين فيه هما اللي غادي نهضر عليهم اليوم. اول حاجه غادي نشوف بان في هاد لا بارتي ديال لا سيليكسيون عندي هاد لا باغ الاولى فيها ديسان ديال كلكو زيكون اللي عندهم علاقه بلا سيليكسيون وكيتسماو لي سوز اوبجي. الا حطيت الكورسور على كل واحد فيهم غادي نلقى لو مو تكنيك باش كيتعامل. هذا اليمون، وهنا اليمون سافو دير اون بارتي من لوبجي اللي كيكون في الاول بحال مثلا كل اوبجي بوحده ابخي كنجمعوهم باتاشي كيولي اليمون اليمون. هادو 4 ديال لي زيليمون هادو كلهم تيعطيوني لوبجي دو باز اللي تكريا هذا كيسمى اليمون. وكيمكن ليا اي بيان سور باش نخدم على لوبجي في السوز اوبجي ديالو هنا كيخصني بعدا نسيليكسيوني لو سوز اوبجي هنايا وكيبان ليا ليكون ولا بالزرق لافيشاج ديالو ولا بالزرق هنايا. صافي دير اي كليك على اي بلاصه غيولي كيتعامل معاه ك اليمون. وبيان سور اليمون من بعد لا سيليكسيون راه يمكن ليا انني نخدم بلي زوبسيون اللي تيتبعوها، ولي زوبسيون الاولين اللي هما ستاندار اللي هي ديبلاسي روتاسيون ايشيل. صافي دير من بعد لا سيليكسيون كنختار شنو غادي ندير بهاد لا سيليكسيون هادي. بحال مثلا انا واش بغيت ندير ليها مثلا ديبلاسي اولا بغيت ندير ليها روتاسيون ولا نيمبورط كيل اكسيون اللي ممكن نديرها. وبيان سور ممكن ندير لها حتى ميغوار انسو دو سويت. غير هنا بالنسبه للميغوار هادي راه واخا نكون داير هنايا الاليمون بيان سور غادي تابليكي على لوبجي كله. المهم شنو كيتبع لا سيليكسيون غادي نشوفوها ابخي. دابا نحاولوا نركزوا غير نفهموا شنو هما لي زوبسيون ديال الاليمون. حاجه واحده اخرى تري تري امبورطون هو انني اي سيليكسيون في لي سوز اوبجي هنايا كيتزاد ليا واحد المنيو اللي عنده علاقه بداكشي اللي سيليكسيون هنا. صافي دير بانني دابا انا مسيليكسيوني اليمون ولات عندي هنايا ايديت اليمون. الا خديت بوليغون غتولي هادي ايديت بوليغون، بوردور ايديت بوردور اي انسو دو سويت. ولا ما خديت حتى شي حاجه بيان سور هنايا غادي نلقى بان هنا ولاو عندي دوك المنيو اللي هما بازيك. اذا اي سيليكسيون في لي زوج اوبجي كيتزاد واحد المنيو اللي فيه دي زوبسيون اللي من بعد لا سيليكسيون بيان سور كيمكن لك تختار اي وحده فيهم وتخدم بها. اذا هذا هو اليمون. بوليغون كتعني هو واحد سورفاس جات وسط اولا كتكون جايه من 4 ديال لي فيرتكس اولا 3 في الحقيقه حتى 3 كتولي كتعطينا بوليغون. حتى هذا حتى هو بوليغون. بوردور هي شي بلاصه اللي هي محلوله مسدوداش. باغ اكزومبل هنا ميمكنليناش نديرو دابا هنايا يعني بوردور، ميمكنليناش نديرو هنايا بوردور لان بوردور هي شي بلاصه اللي هي محلوله هنايا. الوغ الادج بيان سور راه ساهل هو هذا هنايا. وهنا وانا كنسيليكسيوني بيان سور نهضر على كيلكو زاستيوس في لا سيليكسيون. هو انني ملي كنبغي ناجوتي على لا سيليكسيون بيان سور كندير كونترول
هنا باش كنزيد على لا سيليكسيون ونزيد على لا سيليكسيون نزيد على لا سيليكسيون. وبيان سور ندير الت الا بغيت ننقص لا سيليكسيون ندير الت لا سيليكسيون، وهذه كتمشي عليهم كاملين. صافي دير درت هاد الاليمون بغيت نزيد عليه هذا غادي ندير كونترول ولا بغيت ننقص مثلا واحد فيهم غادي ندير الت. اذا هاد البرانسيپ هذا كيمشي على لي زيليمون ديالي كلهم. فيرتكس بيان سور سهله، هي واحد البوان بيان سور حتى هي نفس البرانسيپ، ندير كونترول ندير الت. اذا لا سيليكسيون يا اما كتكون بكليك يا اما كتكون بإن زون دو سيليكسيون. وبيان سور هنا ملي كندير اون زون دو سيليكسيون هنا غادي نحتاج لي زوبسيون اللي عندي هنايا. اول اوبسيون غادي تبان لي اكتيفي هنايا مع الفيرتكس هي انيوري باك فايسينغ. هاد انيوري باك فايسينغ الا شفت دابا الا درت اون زون دو سيليكسيون كوم سا ودورت لوبجي غنلقى حتى الجهه الاخرى حتى هي تخادت اون سيليكسيون. باغ كونطخ الا اكتيفيت هنا انيوري باك فايسينغ غادي نلقى بان غير الجهه اللي هي كنشوفها هي اللي سيليكسيونات وما تسيليكسيوناش الجهه الاخرى. وبيان سور هذا البرانسيپ كيمشي حتى على لي سوز اوبجي الاخرين ويمكن لي نخدم بهم حتى في لي فenêtre الاخرين. لاحظوا معايا انا دابا ماكتيفي انيوري باك فايسينغ ملي كنسيليكسيوني اون زون دي سيليكسيون كوم سا ملي غادي نرجع للفenêtre بيرسبكتيف غنلقى بان الجهه الاخرى ما تسيليكسيوناش. باغ كونطخ الا حيدتها بيان سور كندير اون زون دو سيليكسيون غادي نلقى بان الجهه الاخرى كلها ولات اون سيليكسيون. جو بونس هادي واضحه. الوغ باي فيرتكس بيان سور ما كتكونش اكتيفي الا كنتي كتخدم بالفيرتكس، غتكون كتخدم الا خدمتي بلي سوز اوبجي الاخرين. صافي دير انك يمكن لك سيليكسيوني مثلا واحد الايدج ابارتيغ واحد لا سيليكسيون دو الفيرتكس. نديرو براتيك باش نفهمو داكشي مزيان. باغ اكزومبل انا باغي نسيليكسيوني مثلا هاد الايدج هذا، اون فوا غادي نكليكي على الفيرتكس لاحظوا معايا شنو غادي يدير، هو انه ما غاديش يسيليكسيوني ليا غير ايدج واحد وانما غادي يسيليكسيوني ليا 4 ديال الايدج. علاش؟ لانهم كلهم شاركين في هاد الفيرتكس هادي. اذا كنسيليكسيونيو باي فيرتكس. حنا كليكينا غير على هاد الفيرتكس اللي كاين هنايا ولكن هو خدا لينا كاع لي ايدج، حيت حنا واخدين الايدج هنا في لوز اوبجي خدا لنا كاع لي ايدج اللي هما مشاركين في هذاك الفيرتكس. وبيان سور هاد البرانسيپ هذا كينطبق على لي سوز اوبجي كلهم. وغادي نعطيو اكزومبل مثلا بالبوليغون. لاحظوا معايا الا كليكيت هنا في هاد الفيرتكس هادي اوتوماتيكمون غادي يسيليكسيوني هاد الربعه ديال لي بوليغون. علاش؟ لان بربعه بهم كلهم مشاركين في ديك الفيرتكس. لاحظوا معايا ملي كنحيدها بيان سور غنعاود نفس الكليك في نفس البلاصه غادي نلقى كياخذ ليا غير واحد. اذا هذه هي باي فيرتكس. كتولي براتيك في الديكا اللي كنبغي انني مثلا نسيليكسيوني واحد 4 ديال لي سيرفاس بحال لوكا هنايا. وبيان سور هذه غتابليكا مثلا غنفهموا مزيان في هاد لا سيرفاس هذه غنشوفوا كاع هاد لي بوليغون هادو كلهم مشاركين في هاد الفيرتكس وحده. اذا اون فوا غادي نكليكي غير حدا وحده فيهم غادي نسيليكسيوني هاد لا زون هذه كلها. اذا هذه هي باي فيرتكس. الوغ هنايا باي اونغل. هاد باي اونغل هادي في الحقيقه غنشوف هنايا. الوغ باي اونغل بيان سور كتمشي مع البوليغون. علاش؟ لان بكليك وحده هو كي يديتيكتي شناهي لونغل اللي كاينه ما بين بوليغون وبوليغون. الا كانت هاد لا فالور اللي كاينه هنايا كبر من هذيك لونغل اللي كاينه ما بين لي دو سيرفاس بيان سور غادي يدخلهم في لا سيليكسيون. ليكزامبل هو هذا انا غادي نخليها باغ ديفو في 45. لاحظوا معايا شنو غادي يدير. اذا غادي يسيليكسيوني كاع هادو اللي هما داخلين في 45. باغ كونطخ هادي من هنا لهنايا راها بريسك فايتها 90 ما قدرش يدخلها اون سيليكسيون. ونفس ليكزامبل الا صغرتها لاحظوا معايا الا درت هنا مثلا 10 وكليكيت هنا لاحظوا معايا بان غادي يسيليكسيوني ليا غير هادو لان هادو كلهم هنايا مثلا صغر من نفس البرانسيپ. الا خديت مثلا هنايا نعاودو. المهم دابا هاد لي زوبسيون هادو واخا دابا انا تنشرح منهم كاينين ديكا اللي حنا كنحتاجو اننا نخدمو في هاد لي زوبسيون هادو باش نقدروا نوصلوا لداك الريزولطا بزاف. واخا شرحناهم في الحقيقه اللي كنخدمو بها بزاف هي باي انيوري باي فايسينغ، لان بعض المرات كنحتاجو اننا نسيليكسيوني واحد لا سيرفاس غير من هاد الجهه وبلا نسيليكسيوني لي سيرفاس اللي كاينين من الجهه الاخرى. بلي زوبسيون اللي هما براتيك هما عاوتاني هاد لي زوبسيون ديال كرو وشرينك ولينك هما اللي غادي نهضر عليهم دابا. والبرانسيپ ديالهم في الحقيقه واضح. غادي نكليكي هنايا على واحد من هاد لي بوليغون غادي نسيليكسيوني باغ اكزومبل واحد. ولا بديت كندير كرو غادي نلاحظ بانه غادي ياخذ لو نيفو اللي من موراه لو نيفو اللي من موراه انسو دو سويت حتى كيكبر
لا سيليكسيون، والعكس بيان سور شرينك نفس البرانسيب. وهنا يمكن لي نخدم ما بين بوليغون و اليمون. باغ اكزومبل انا غادي نسيليكسيون اليمون وغادي نرجع هنايا البوليغون وغادي ندير شرينك. alors كي ندير اون زون سيليكسيون كوم سا ندير جرو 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 نفس البرانسيب نفس البرانسيب عاوتاني شرينك شرينك هي انسو دو سويت. الوغ بالنسبه للرينغ لوب بيان سور ما تخدمش مع بوليغون، غادي نخدم مع الايدج. البرانسيب ديالها واضح، هو انني ملي كنسيليكسيوني واحد الايدج وبغيت ندير كاع هاد لي ايدج اللي جايين في نفس لا لين غادي ندير لوب. هنا كليك وحده كيدير لنا هنا. وبيان سور هادي راه عندها دي راكورسي. باغ اكزومبل غادي نكليك على وحده وغادي ندير هنايا شيفت وغادي نكليك على اللي من موراها وغادي ياخذ ليا كاع اللوب ديال هذيك لا سيليكسيون. الوغ رينغ العكس اللي هما جايين اون باراليل يدير لنا يعني هنا، وتا هي بنفس البرانسيب ممكن انني ندير كوم سا وندير شيفت وكياخذ ليا كاع لي سيليكسيون اللي كاينين هنايا. بيان سور في اي بلاصه ممكن ندير كونترول شيفت هنايا تاع دوبل كليك. بيان سور دوبل كليك حتى هي كتخدم. ندير دوبل كليك اولا لاحظوا معايا ندير شيفت كياخذ ليا لوب. بين لوب ورينغ هذا هو البرانسيب ديالهم. وهنا بغيت ندير واحد اونتر بارونتيز. لاحظوا معايا هنا واحد الميساج تري تري امبورطون ممكن انا نحتاجو من بعد. هنا تيعطيني لو نومبر ديال لي ايدج اللي هما سيليكسيوني. نفس البرانسيب الا خديت باغ اكزومبل الفيرتكس. لاحظوا معايا الا خديت مثلا واحد تيقول لي راه فيرتكس نيميرو 345 سيليكسيون. باغ كونطخ الا خديت جوج تيقول لك دو فيرتكس سيليكسيوني، ولا خديت ثلاثه تيقول لي 3 فيرتكس سيليكسيوني. هنا تري تري امبورطون. باغ اكزومبل انا باغي نسيليكسيوني مثلا هاد لا زون هادي، وهاد لا زون يعني في لا سيرفاس كيبان لي بان فيها واحد 9 فيرتكس. باغ كونطخ ملي غادي نجي هنا كنلقى 31، اذا اوتوماتيكمون كنفهم بان راه عندي الجهه الاخرى سيليكسيون. هادي من بين الحوايج اللي هما تيعاونونا مثلا باش اننا نفهموا لا سيليكسيون ديالها شنو فيها. باغ اكزومبل انا سيليكسيونيت هنايا 4، باغ كونطخ هنا كتب لي 12، اذا كنفهم بان راه اوتوماتيكمون كاينه الجهه الاخرى سيليكسيوني. اذا في هاد لو كا هذا كندير انيوري باك فيسينغ وكنعاود لا سيليكسيون ديالي. هنا غادي نلقى بان عندي غير 4 ديال لي فيرتكس. هذا هو علاش كنخدموا بهم مع بعضياتهم. الو بقات لي هاد لابارتي الاخرانيه ودي بريفيو سيليكسيون عندها علاقه بلافيشاج ديال لا سيليكسيون. كيفاش هاد لافيشاج ديال لا سيليكسيون باغ ديفو قليل اللي كيخدم زعما بهادو، ولكن بيرسونيلمون الا كنت كنشونجي ما بين الاوف وما بين ملتيبل. وهنا غادي نشرح لافونتاج ديالهم اشنا. الو درت اوف صافي دير كنخدم بلا سيليكسيون يا اما بكليك كونترول وكنبقى ناجوتي على لا سيليكسيون يا اما تندير اون زون دو سيليكسيون. باغ اكزومبل ولا درت هنايا ملتيبل لاحظوا معايا كيمكن ليا بلا ما نرجع باردون قبل ما نهضر على ملتيبل ندير اوف. باغ اكزومبل انا بغيت نسيليكسيوني بوليغون دابا وانا داير فيرتكس، يمكن لياش نجي نسيليكسيوني البوليغون الا لا خرجت من الفيرتكس ومشيت للبوليغون هنايا، عاد كيمكن ليا نسيليكسيوني بوليغون. باغ كونطخ الا درت هنايا ملتيبل لاحظوا معايا وانا داير بوليغون يسيفي انني نحط الكورسور ديالي على لو سوز اوبجي اللي باغي كيتحول اوتوماتيكمون ياخذ ليا اون سيليكسيون بيان سور الايدج. نفس البرانسيب الا درت فيرتكس، نفس البرانسيب هنايا اذا كيشونجي بلا ما ترجع هنا. هذا هو البرانسيب ديالها. و سوب اوبجي كيشونجي ولكن كيعطيك غير لافيشاج، غير كيافيشي لك ولكن بلا ما كيمشي يبدل لو سوز اوبجي. يعني انت الا كنتي في الفيرتكس كيافيشي لك قبل ما سيليكسيون بواحد لا كولور جون كيعاونك غير في لا سيليكسيون، كيقول لك بان هذا راه بخي ا سيليكسيوني كليكي عليه. ولكن الا بغيت ناخذ الايدج ما يمكنش، وقتاش تندير ملتيبل. هذا هو الفرق ما بين هاد لي زوبسيون هادو. اذا شكرا، نتمنى انني ما نكونش طولت بزاف، واخا قلت في الحقيقه غادي ندير واحد 5 دقائق، ولكن كنلقى راسي بانني كنمشي مع الشرح وكنقدر نفوت 5 دقائق. ولكن ان شاء الله في لي فيديو اللي جايين نحاول انني نكون شويه ما نطولش بزاف. ميرسي.